السلام عليكم مشاهدين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ ياك لاباس؟ اش كتعاودوا؟ اش كتقولي اكرام؟ قلت لها خدي. على تتفقوا؟ قلت لها تاخذ حتى السدر. كتقولي مسكينه خدي حتى السدر. خدي السدر زوين، كيطحنوا على اليد وكيكون. اييه. وراه كيديروا قال لك نص الشابوان. تحيد الطاقة السلبية. شوفي. تليفوني عندك اكرام؟ التليفون حطيته في واحد البلاصة. ويلي ولا في واحد البلاصة. شوفوا يا خوتي، عرفتي راه غادي تخلصيه. ايه في القناة. كاميرات. لا مشات لي القناة. انتم المتتبعين العزاز، اجي عند خويا اليزيد هنا، راه عندهم اي حاجة كتقلبوا عليها راه معروف في مدينة سماره. اجي تقداو من عنده اي حاجة قلبتوا عليها كتلقاوها انتم. صراحة الرويحات فنين، الملاح في كل شيء تبارك الله عنده زوين، والروايح كلشي كيجيبو غزال. لا لا انا راه ندور ونقاد لك زوينين. انا كنشوفوا راه حاضيه معايا اختي سكينة اكرام، ماشي مشكل والله الا كنقول اكرام كتقرا التعاليق، كتبع التعاليق. كتجي لي هكا كتجي برا درق لي كرشي انا اختي انا كنسقسم ولا عييتي تلعي عييتي اختي. والله الا بالعكس دابا ما جابتوش الوقت، ما جابتوش اختي الوقت. مرحبا بك سمرة بنتي، والله مرحبا بك في كل وقت، مرحبا والله الا مرحبا الله يخليك صحتك جيتي مرحبا بك. زيدي قلبي لا نسيتي شي حاجة وفاء. ربي يخليك يا بنتي، الله يرحم والديك. اجي مرحبا بك الاسبوع. شكرا، الله يرحم والديك. ثلاث ايام فيما بغيتي. ربي يخليك، الله يفكك على خير يا ربي، يفكها ان شاء الله على خير. جيتي والله العظيم. الله يسهل عليك يا بنتي، الله يرحمك. هادو البخور وفاء، خلاص الانواع البخور. البخور كاين المسكه الحرة، كاين المسكه الحرة، المسكه الحرة. الحجة نسيت تيدكس هادي عاوتاني معروفة، هاد البخور تيدكس لا معروفة غير في الصحراء هادي. حره مع عرفتي ريحه كتعطي اختي البخور ما كاينش اختي والله العظيم. كاين جيل ديال الحج عرفتي راه تيدكس معروفة في الصحراء، عرفتي كتدخلي اي دار في الصحراء كيبخروك بهادي، كيبخروك بهادي في الدخلة. شوفي هادي نسيت ما درتلكمش البخور اختي باش دخلتو. هو هذا المسك، حنا كنقولوا المسك الحرة ديال التبخير. تيدكس هادي ما عنديش. شحال داير هذا؟ هذيك تيدكس فخر الشيشة ديري فيه وديري فيه وكيطلق الريحة في الدار. هذا معروف عندنا في الصحراء ما شاء الله. هذا راه الحر، لا هذا راه d'origine الحر ياك اولدي. هنا تيقولوا تيديكس، حنا كنقولوا المسكه الحرة. هادشي اللي كاين كيبخروا بها ما شاء الله زوين. البخور واعرة. الريحة في الدار اخوتي ولا خصكم فينا نديو شوية باش نبخروا غدا الدار. هي باش ديروها مع الجلسة الصحراوية. والله اخوتي شوفوا خصكم ضروري. عاودي وفاء. خذي راحتك، خذي راحتك اختي. شحال درتي لخويا الحنة؟ وهنا اختي وفاء راه كتقدى الحنة، صراحة تقدات الحنة وتقدات اتاي، المهم داكشي اللي كيتعلق بالصحراء كامل خداتو ما شاء الله. ديتي السدر؟ لا ما لقيناش السدر، انا مشيت نطحن عند هذاك اكرام كنطحن عندنا وياه، لقينا مازال الحال. ايوا صافي يلا واخا ندي اختي نطحن لك في الدار عندي. ايوا صافي لا حتى لا داتو من عند هذاك راه كنغربلوه. كتعجبني ندير الحاجة باش معروفة ديك المنطقة بحال دابا الحنة الملاحف السدر حتى هو شي حاجة باش معروفة ديك المنطقة كتجي. ايوا مرة اخرى نصيفط لك راس الحانوت، لان راس الحانوت خصوني نديه كنقيه. معروف زوين، معروف واعر، ولكن كنقيه انا كنقيه عاد كنطحنو. كنشري وكنقيه وكنطحنو. لا علاش؟ لكم باش تكتشفوا بيناتكم. وراه كيقولوا لي في الداخل، كيقولوا لي جيبي لينا راس الحانوت. حنا اختي غير باش لقيتي هو هذاك عبد راس الحانوت تبارك الله كدير برماج. ايوا عليها. شتي صافي كوني هانيه بصحتكم بصحتكم. قالت لك وفاء احسن شامبون هو هذاك. شوف اخوتي والله الا الشامبون اللي كندير شعري انا هو هذا ديال الحبة السوداء. والله الا كيرطب الشعر زويون صراحة، ماشي اشهار اخوتي، والله ما اشهار ولا كنهضر على الحق. جربتو قالت لك كنديروا ماشي اشهار. اجي انا ايب اجي وليد معذب تما. لا مزيان والله الا مزيان، تاكل مزيان مرتاح. اما تما يجي معذب يبغي ياكل يجي. لا مرتاح. السلام عليكم مشاهدين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ ياك لاباس؟ اش كتعاودوا؟ يا قناة الله يعطيكم السر الا بان مول دارها اللي ديالنا بقى جراني حتى الصلاع جابني عند الناس. راه السيدة مسكينه بقيت فيها جاتني ما شو الصلاع عرفتوها السيدة هذه، عرفتوها ما شاء الله. اختي وانا نحك شي جمل هنا. جرني خوتي الرمال جراني حتى لعندكم، وليت عند الناس السمراء الله يعمرها سلعه ظريفين. الله يفتح مرحبا بك، مرحبا بكم، مرحبا. هي زعما ماشي غير هما كاع الناس السمراء كاملين. مرحبا بك الزين، واجي مرة اخرى انت هما العائلة وكاملين. الله يكثر خيرك حبيبي. غادي في الشارع وكيقولوا واش هادي انت؟ واش هادي انت؟ يلاه اللي عرفنا خوتي كتب في ال commentaire. يلا عرفت الصوت يا اختي. هكاك واحد الراجل سولاتو مرتو قال زعما انت تزوجوا وقالوا لها قالت لها نسولك الراجل شكون عرفني بك؟ انا واحد مسخوط الوالدين كان شاد فيا وقع شي والله الا كانت فيا انا راه كنصور دابا على الصوت ديال وفاء زعما انا اللي يعرفوني اكرام اي بغيت المقدمة ديالو يعرفوه. 3000. السلام عليكم. لا الحماس والطاقة. لا هكا كيقول المقدمة هذا ما كتفرجي والو، كيقول السلام عليكم هكا. هاي في الاول شحال هادي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حب اصحاب كنتمنى تكونوا بخير على خير. الله سبحانه وتعالى تكون على صورتي هذيك، على صورتي هذيك، على صورتي هذيك. هي اللي حافظه، انا اللي حافظك. صورتيها كاع ما فهمت. شتي؟ تبارك الله عليكم. لا صراحة والله الا تبارك الله عليكم. لا يبارك فيك. انا بغيت نصبغهم، بغينا نديرو حنا 7 وعلى ما بغاتش معانا. لا لا اختي لا كنا بغينا نديرو لهم والله كاع الحنة ديال 7 شهور. الله يبارك فيك. لا اكرام شدي داك الباب بالساروت. سمعوا سمعوا سمعوا. والله الا كنت باغا نجيب لها النقاشه ونجيب ليها بلا طارطه وندير لها. لا لا اختي اكرام ما تقولش ديك الهضرة، والله بحال اللي درتي والله العظيم. هذا الخير كله تبارك الله. خصنا غير شي براد ديال اتاي. ياك اكرام ديونا معكم. مرحبا. صافي ماشي معكم الداخلة. يلاه زيدي تمشي تشوف بنتها نيت ان شاء الله. بنتي ناري ديري مفاجاة. صحيح دينا العادة. مشاو. الله يرحم الوالدين، شكرا لكم والله. راهم بلا ولا احسن الدراري الاخرين بلا قرايه. الحلم تحقق. ايوا ياك ديما راه خويا وزيد ما كاين رجع. شرف لينا. علاش مصطفى قول له ودي ما شفتهمش. نيشان. توصلت للعيون صافي نكروهم. يلاه لازم انا ركبه فيها واعرة مريحه. لا مريحه وكبيره تبارك الله. عرفتي تصور في الفيديو ما بانش بحال هكا الكبره كتبان ما كتعطيش حقها. اييه كبر هكا تبارك الله. الله يحفظكم من العين. بلاكارات تبارك الله. بلاكارات ماشي حوايج ما شاء الله. كوزينه طواليت ما شاء الله. طواليت ليه ناموسيات شي 8 واقيلا ولا 7. قول اختي انعسوا فيهم 8 6. وتما فين كتنعسي كترجع ناموسيه حتى هذه يعني تما واحد ما شاء الله. اللهم كنشوفوها وليدها في الافلام. الله يزيدهم، الله يزيدهم خير في ان شاء الله يا ربي، ويسهل عليهم ويحفظهم من كل مكروه يا ربي. امين. يديهم في النجا ويردهم ان شاء الله في النجا. الله يسهل عليهم ما صعب كما فرحونا، الله يجعل ربي يفرحهم. والله راه كيحسبكم راه فرحتونا بزاف والله. والله راه دابا عرفتي شي عائلة جات لعندنا راه ما شاء الله. كما كتشوفوا الحباب ديالنا اكرام اختي مسكينه عاوتاني عندنا كنجمعوا خمله كيقولوا اكرام خمله جمل. اكرام ولات كدير المسمن مسكينه. شنو درتي اسمها اكرام كاع؟ انا درت المسمن سمعي. درت السميده هذه السميده رقيقه حيت ما عنديش الفينو. شحال؟ درت نص كيلو السميده رقيقه ونص كيلو لارب الفرص. كيلو لارب الفرص. الخماره؟ الخماره ما درت حتى حاجة، درت عاد الملحة. صافي وهي كتقول حتى الملحة ما درتهاش. انت ما المتتبعين لاباس ولا درت فيديو فكرتك والله كتغادي لنا مسمن مسوس. هو كيجي حالته والمشكلة هي نتعذب ونضرب تماره وفي الاخر والو. عيات مسكينه. مشيت عاوتاني ما بانتليش دابا انا. ديريها اختي دابا ملي فكرتك فيها. شنو عندنا مطايه زرقاء اكرام اختي الملحة دابا يلاه. والله كون ما درت فيديو كون راني نسيت. دابا ملي كنكون في الدار عندي كندير دابا نسيتها. نسيت بلا درت شي حاجة. راه كينسى بنادم اختي. احسن العوان. ايوا صافي غد لك اختي اكرام وحنا معكم. كي كتشوفوا ما شاء الله. شوفوا المسمن كيصفرا تبارك الله ما شاء الله. راه ماشي مصفر التليفون، راه تبارك الله هي صفيفه راه دايرة فيها السميده. السميده كيجي هكاك داير. هانتوما كندير 3 ديال الوحدات بحال هكا. هادو كندهنهم هكايا وهادي كندير ليها هكا في الفرص. وها كنحط هذه في الوسط هكا. المهم انا طريقتي دايرة هكايا والصلاة على النبي ما نعرفت. انا راه حنا ما كناش ناويين نصوروا، ولكن فاتحة عجبتها الطريقة. دابا كتغسل المواعن شاركي مع المشاهدين. قالت لي شاركي. هانت دابا فاش كديروا هكا وراه دايرها بالسميده. عرفتي كي كيجي هانتوما عاد تشوفوا وترد عليكم اختي. باين اختي، باين اختي. شوف كيف نفخ. نسيت هذا. ها شوفوا تبارك الله. شوف كي دايرة المسمن. ها شوف ما شاء الله. شوف باقي سخون متكتك. هانتوما شفتوا هذا راه على الاولى غاديرها فيها عاجوج. جاتني صغيرة وانا نحيد وانا نزيد فيهم. وهنايا المشاهدين العزاز، لا ديالي ولا ديال البهجة ولا ديال اختي فاتحة، كنشكركم بزاف صراحة فرحتوني. الله يسر امركم والله يجازيكم بالخير. صراحة والله الا كانت واحد الفرحة اللي ما نقول لكمش عليها. شكرا لكم وشكرا للدعم ديالكم. اي حاجة بغيتوها غير صبروا عليا واحد شوية وراني غادي نوجد لكم كلشي ان شاء الله. الدجاج طلبتو الدجاج غادي نصاوبو، هذاك الشيء كامل اللي طلبتوه كامل غادي نوجدو لكم. شكرا لكم، الى فيديو اخر ان شاء الله.